السلام عليكم. السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام يا جمال. لبيك. مال جت يا حبيبي. في أمريكا سياحة نمو في خمي قامة. في أمريكا أنا قافتنا لك يا. في كنت ما سيتي. كسر. تودي فان في دويو قافتني الجايبة ويتا. ما يته. ورسودين فايو في كانت قافتني الجايبة ولا ما إن الدنيا مرات ما جرتي. إيه. خير مكان إن شاء الله. يعني قافين كدين كدا سنرتي يعني قافة تقو جرا يرو أحكام طلاق راسوي. أيه. وانتا مال جتاني كفارات نمني جارتي لما يخان سدي أفريقيا بيو راخا خده مندرة يجون كفارة باسمو تكمل راي. أما قافين برا يعني نوماتو أسران قافة دونانجي. وقتي جيرام تسعة نبرة جيرام تسعة راتي يعني صلاة برا صلاتني إجاسي لو براني جا وقتين إنجيل وقتين صلاة إجانا زاني أو صلاة أنا كمي صلاة سني جيرساني مال ردي بيمه يرون صلاة دون جيني صلاة وقت ساعة جيرام يا سيدي أمريكا تكر جملة مدرة ساعة جيرام تلوغان أيه وقت مدراني سن صلاة إجا ساعة جيرام تأركن سن صلاة واني وقت ما على وقت يا سني بيسموه صلاة دراني سنة كم تا أدرس صلاة نص وقت نيجين بيتا يرون دون جين صلاة نيجرتي يرون دون جين صلاة فرات مانكب مال بنا شروط صلاة خيسا أيوة يرون كيو كبتي يرون سينو شروط صلاة خيسا شروط صلاة نمنكم مسلمة تو أكلي كباچو يرون سينو قبلة تشيكرا قالوا أوف شروط صلاة يجو تنافو يرون دون سين نيو صلاة إيجاز بود ديبساني تيجرتي يرون سين صلاة خان مو خغرتي جارتي لما صديقه بويو الراخه خته يله إسان شوفار راو غرتي كدودا هاتياتي يوجي إسان سدينو رايو خته أنا بيرك يخنا غرتي يون وجرا في كدودا هاتياتي يوجي بكتكا وسان سدي لمان الرا سدين رايو خته بكمتك توني باس يخاباتي لما سومنا يخا مسكينة جاتم ياجس أكسي تقوم بخبام موني برا غافين برا أستاذ جافر ديه غافي برا ربي سبحانه وتعالى نما ربي لا تسيف خمسنا وثلاثة ورباع ربي سبحانه وتعالى قولوا في بعد يعني نم تجد دي نفقات دي وهم دي يعني نبي صلى الله عليه وسلم يعني يو تكفى لما فارق وسد فارق دوبرتين مريت مريان يو مريتين دوبرتين تنيا نعم جتو يو مريتشو باتين جودو ما غوري نفقا عادلي جدو غوري كامي شرطين جزاك الله غافي بريدو غافتي نمني توكو جارتي لما فودوف سدي فودوف كرايتيريا غرتي شريان لفقي زجر شريان أفرفودا ويتجتو نما غرتي فيفو غرتي جارتي تكتيو ددبو جروجر أكتي ددبو تك مصروفة ددبا وجرفو ددبا أخلاق بريدة وجراجزو ددبا جرا خوني لا يجوز له تك مصروفا دندو تلبدا وجي غرتي تدامو غرتي يوتي غرتي خول فادو تاتي إن دندو أكسي غودون دندو أكا تناتون غوني أكا لمدا غوتون نجباتيچو سنكسي مالي فناني يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج رسول الله يا جماعة درجيسا من استطاع منكم الباءة جي تقول الباءة يجون إمام النسائي وانجي والقنمتي سالاتي جين الباءة يجو علماء الرقودة وان تفسرا مصروف سنكسي دوبا إرجمان ربي صلوات ربي السلام عليه ربي سبحانه وتعالى أفرفور أيام رسول صلوات ربي السلام عليه إلى سجل كرة كفول إرجمان ربي دوبا رسول صلوات ربي السلام عليه أما استفول تنا عائشة قف أم المؤمنين تيني قرتي تلا دبرافول أكجرو تان سيبا غاو سنجل مازري غاو المتكبدي يخانوني ينقبدو
إقلي صفيانيس صفيا أدو قرتي لولا خيبرا ديميتي خيبرا ديميتي لولا قولي أجتي قرتي إسي يهودا دا أكمالي بريدي ويتيسين بوجي أمتي ديهان قافت ديهان خقرتي جبريل إسا فكاتي دفو بريدا أجايبات خانا ديهان ويتديهان يا رسول الله شمران كان خيسا تكنا غن ينان ديم فرد جين كيسا وربو جي ما كان يچو امير رسول الله الاسلامي غافتنان ديم كيسا فرد جين دك ايتي صفيا فرت صفيا ندو بريدي خنا دوبا صحابه وري غرين رسول الله ملتي ابدا كنا يعني انسان ينان اي يسي دي بيسي بكيسي دا دوبرتي تربه فرد جين ريبانتات خنا دوبا اركما ربي نمني ني مريتين هذا منا تيني غرتي مريتين انجرو اچuma غرتي سفيا بن سومزي خرت يروزا غرتي اتيدام دوبا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه اما كنا كاس غرسيس سيغلي اكاس غرسيس امو تبراو يتفودو مريتي الرفي ديمو رفيني الرامبيخون انا رامبيخ توني ما اكا غرتي حتى ام سلمان هاتي منيسا ولينجرتي سي توتولشيف لعل ام سلمة تيوان كان هيمه مونمنه مسلمه مو ان وان كان يسي تيمه مونمنه حديثه اوان اركنكم بكتنا سيغلي مرياتي مو مريانه تنكس تنافو اما نمنكن اما ديرتي تنيتون الرغودا شريانا فرفودايت لما سدي فودايت اما فودايت تملي تكاو نمني دابا جوجير تكاو دابا جوجير اكادا تبول الرغودا اما راكون الدنيا تنرا راكو جارسا جارديت راكو جارسا جارديت نمتي تشمو دندياتي اخلاق قباتي واجوف دندودان تناس قبتي حق اغرتي سرتي يوجراتي اهلا وسهلا شريعه يمي في نتوان درو دابنون قم رابچو لندندي خم خسرتي اكتنا خوفل چيزتي اكتنا خوفل چيزو تانيس دقي دبي خوفل چيزو اكتنا بيرا فيغو تام براس غرتي ترتيبان حقان ايغي درتي ديمو جراتي اهلا وسهلا واتك غرونندي صحيح وربنا يميف تنافو ربي سبحانه وتعالى لا لما ديرتي رغدان يو جارتين تكتو تولفتي تنمتو تولفتي تنبرا فيك اچما بيرا غويا سدي ابورشم توربان فاتا توني مو خباتيسي الله اكبر توني مصيبه ايچو توني مصيبه ديريدو تنا انسان غاغا اما خيسنا كجير ديريدو وني انسان لا كجيروتن دلي إسا كوبانكوب دلي إسا لا لا بكيو لالت بيا مكان دوينو نتي مكان بيان دوينو بيا هدو تناسد تغرتي فودي تنانجارتي مجان تنانغرتي فرخي جان إني مو فريندي سا دبسا نجانا جنا أچي دكا تناچين نخاقو دتا تون كوبانكوب تون يارتين دغاتنا تانا چي تغرتي وجرفا الموفر باس جاني وهكذا نقد عجائبا اما بيزنس ني قدان ورا دبرتي لما صديقرتي مالك ايش علاج تربفا ورفورو جر ونكم بيزنس دلغاتي غرتي ارغم يرو امانتنا بيزنس غدا اكش تنافو انكنا خطر عظيم تنافو تديرتين يا وان جنون ديرتين ديرج افاس جچبانو غرين غرتي ديرتين متى خيني الرخاصي غروغتي رب زوداچوكم اكمله دبرتي ميدو الى جيسن دبرتي ميدو نرامي اسينيس دبرتينيس الى ميدو نرامي سيرت اوبليس سيتي جارسي سيكون جارسي سيتي اوبليس سيتي واچو فتاف انني ساكاي سي غوتو في اسيله ناكاي سا غوتو في نردرقم يلا يردرقم تنافو دو ببليان كينيا وان كان غرتي لفاقانيتو مغرتي فورون انجرتو جچوراس لفاقانيتيس افورسدي كان فورون جرتي جچوراس وان كان وان شريعه مي رسول الله كمي بولچوتور ارغما ربي كمي وجديمو تور امات المؤمنين وان كان مي ودودو بديبيا بايوغرافي غرتي ارغما ربي دبيسا
akadaatti gartee waliin jiraachuu ture rabbiin maal irratti gartee je ala sabiilil misaal dubartii tana foormulaa waa hedduu haa rabbiin quraana keessa suuratu nisaa keessatti yoo gartee dadhabdan mee isii tana ta'a gorsaa yoo isiin amrii teessan ditti taati gorsaati laal gorsaati akkanan ta'in rabbi sodaadhu ja'an isiilleen gorsuu qabdii bar ni gorsiti bar jaartiilleen jaarsanii gorsiti bar aboo rabbi sodaadhu gaafa akkana jettee kijibde gaafa akkana jettee wanni kunsi warraa dhaabi jaan wayituun izaabu beekadhu wayituun izaabu haasawasii gurraa'uun kannuuf isiilleen tati qorra paawara qabdu kiyya afaan kee oli qabi takkas jettuun rabbi gurraan nu dhageesse usbooti amma namu meettee haasoyta qabinurraa afaan olitti tajettuuni jira dhiiraan tajettuuni jira tunillee musiibaa beek azaaba ajaa'ibaati qabinurraa barsanuu bansaa irratti mana keessatti akkasiin mataa lafa kaa'een beeka boonurraa dhaabiin jeen akkamiin waan akkanaa jettaame jaartii kazzattu tunillee musiibaa takkanaan jirtu jechuun dandeenyu ni jirti bashbash dhiirti gartee dubartii irrattis jaartiidhaan usnurraatish nama etteetuma haasooytaa kaja'uun jaartiin bashbash kun cufti musiibaa waan bultii ta'e diigurraay waan bultii ta'e diigurraay duba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jee yoo dubartiin tun mataa isin jabaattee isin cinqite haayaati gorsaa bar dhiire jechuun bar amma obboleessa kiyya tokko kagartee saahiba kiyya tokko ka Ameerikaa jira sa'a lama guutuu jaartii hojii diskas godhee taa'ee hojii haasawee rakkoo isaan jidduu jiru furmaata tikannan sa'a lama guutuu haasawanii yoori kasiini jira keessiis harkaan hin tuyne kan arrabsine kawaa takka wanni hin jenne isiinis nama ibaadaa innillee nama ibaadaa sa'a lama guutuu ta'anii solvi godhan rakkoo isaan jidduu jiru laalaa obboleeyyan tanaafuu wanni kun taayitii gorsi siin jee rabbiin gorsi jaartii teetana gorsa diddeemaasitti deebitii jee waan gootan eegas boodoo hirriibatti irraachi garagal wamin alajaa'ib gurbaa saahiba kiyyaa tokko waan jee sheeka waan kana dhugaa jettee jee duuda yoo irraachi garagalte gartee dantaasaati kaa hin jettu numa kijibdi dubartiin abadan dantaasaati haa garagalu kaa allahu akbar khaaliqa isii uumerra namni beekun jiru maaliif rabbiin isteeppii lamadaa san godhe duuda irraachi garagalaa je waan naan jee kiyyaa saahiba kiyyaa sheeka formuluma addaatiin deemta je kitaabaa beek wallaahi je asiin akkana kufeetiin je laal akka malee ta'ee dadhabee jaartii tiyyarraa fuula irraachi garagalee je maaluma narratti agartee shufu billaa aleekum hedduu hangan qabdu jechuun du'aa wayyaaf isee du'aa wayyaaf idan duuba laalaa isteeppuma rabbiin khaaliqni kee jawlaan duuda irraachi garagale gidaaratti achi garagalii duuda kannii fi isteeppii lamadaati وهكذا يا إخواني يا أبليان كينيا نمنكم بيتا أستاذ مجاري تيتنا عرف سونيس هنكا جيلجتو تومونيس هنكا جيلجتو تنافو ورّي قرتي لما السدي أفرفونا يويتن إيغا واجوف إيغاداتي هكا إيغا ربي نوسيف لافس خلاص هذا هو السلام أكاسي جزاك الله أستاذك تبراو سيفتيس قافتشو دنديس بارك الله ربي سراجالتو يعني سيغرايا جيبيتا دوبرتين زماناتي بيتون سلاو ربي سبحانه وتعالى المنا ما كان هنداو قابينيا وانو هندو ربي سبحانه وتعالى جيسان يولاغالي سنكوتي يعني دولت هذه مامنتي ربي دي أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض آية مثلا وثلاثة ورباخنا دوبرتين دا تفرطو انتكاتي كرتي مريتونيس جي دبين جبدو مريتشو باتونيس دبين جبدو جي ورلا فتو ربي سبحانه وتعالى أقولو جزاكم الله خير جزاك الله دقالتون جزاك الله بارك الله فيك جزاك الله خير جزاك دوغا دا بيتا ونجيرو يا بليين وعليكم السلام ورحمه الله ادورتين غافتو سوره النساء دون قرايسو بالتو غرتي مثنى وثلاث ورباع ناني اكم جت يا شمرن كينان يا شيخ نوف انتان مليزلا دبي جب مليزلا كلام دي من جلدو هنا جان كلام دي مرام بكسن فرتن